بحضراتكم. معاكم دكتورة هبة علي، أخصائي تغذية علاجية معتمد. النهارده بإذن الله هنتكلم مع بعض ونكمل موضوعنا المتعلق بالحمل. إيه هو الممنوع أثناء الحمل؟ هنتكلم شوية عن الممنوع أثناء تناول بعض الوجبات، مثلا زي الألبان والأجبان، الأسماك واللحوم والبيض. دايما أنا خوفي وحذري أثناء تناول الطعام من حدوث عدوى بكتيرية أو طفيلية ممكن تكون سبب رئيسي لحدوث مضاعفات، تعمل تسمم غذائي، تعمل ولادة طارئة، أو تأثر لي على الجهاز العصبي للجنين. فأنا مثلا بلاقي في حالة تناول الألبان بفضل جدا إن أنا آخد الألبان اللي بتكون مبسترة، يعني متعرضة لدرجة حرارة عالية جدا، اللي هي الألبان اللي بتكون معلبة، أفضل من اللبن اللي بيكون بلدي، لأن الألبان بيكون في فرصه لتعرضها لبعض انواع البكتيريا اسمها بكتيريا الليستيريا. نوع البكتيريا دي بيحصل له تدمير بالحراره العاليه. فانا اما اجي اختار اللبن، اختار اللبن المبستر او الاجبان المصنوعه من اللبن المبستر، زي الاجبان الصلبه زي جبنه الشيدر او الموتزاريلا. الاسماك من الحاجات المهمه جدا في الغذاء الصحي المتكامل للحامل، ومهم جدا لصحه وتغذيه الجنين، خاصه الاسماك الزيتيه اللي بتكون عاليه بالاوميجا 3 المهمه لتقويه الجهاز المناعي ولصحه القلب والشرايين، الجهاز العصبي للجنين. في بعض الاسماك بتتعرض لعنصر الزئبق بكميه عاليه، فانا بحاول ان انا اتجنبها تفاديا لعنصر الزئبق اللي ممكن يدخل الى الجنين ويعمل تسمم للجهاز العصبي او يعمل مضاعفات. الاسماك دي زي ابو سيف او المكاريل او التونه اللي بيكون حجمها كبير. بتجنب السوشي اللي بيكون ني منعا لحدوث اي اصابه بعدوى بكتيريه ممكن تاثر على الجنين او تاثر على الام بحدوث ولاده مبكره. طبعا بالنسبه للحوم امنع تماما اللحوم المصنعه، ممنوع تماما ان ادخلهم في الغذاء بتاعي. مهم جدا اللحمه وانا بطبخها اعرضها للطبخ الجيد، اطبخها في ميه مغليه افضل. لو انا هشوي اللحمه، لو انا قطعتها اتاكد ان مفيش الجوسي او اللون البنكي، علشان اقلل فرصه اصابتي بحدوث اي عدوى بكتيريه ممكن لا قدر الله تعمل لي مشاكل بعد كده. البيض مهم جدا، واحنا قلنا غني بالعناصر الغذائيه المهمه، الحديد والفيتامينات والمعادن وماده الكولين المهمه جدا لصحه الدماغ والعمود الفقري. ولكن انا لما باجي اطبخ البيض لازم اسويه كويس قوي، لازم البياض يبقى صلب ولازم الصفار يبقى صلب. لو هعمل بيض مقلي بتاكد برضو ان هو بيكون مستوي تمام السوى، منعا لحدوث اصابه بعدوى بكتيريا، نوع بكتيريا اسمه البكتيريا السالمونيلا اللي بتبدا تعمل تسمم غذائي وممكن تعمل ولاده مبكره. اتجنب تماما اي حاجه ممكن يدخل في تكوينها البيض الني زي المايونيز اللي بيتعمل في البيت. طبعا لو انا بشتري بيض من بره لازم اتاكد ان البيض ده ما فيش فيه اي شقوق او شروخ، بتاكد من تاريخ الصلاحيه، بتاكد ان هو مش موجود في مكان حار. كمان البيض لما بكون في البيت بحطه في الثلاجه دايما، ما احطوش في حراره الغرفه الافضل، عشان اتجنب اصابتي باي حدوث عدوى من بكتيريا السالمونيلا اللي بتكون ضاره جدا على الام وعلى الجنين. نيجي بقى للكافيين. الكافيين بالمناسبه موجود في الشاي والقهوه والشوكولاته والكاكاو، وموجود كمان في بعض الادويه الخاصه بعلاج الصداع. انت ليكي متاح جرعتك 200 مللي جرام في اليوم فقط، ما تزوديش عن الحد ده. ممكن فنجان شاي، فنجان قهوه، ما تزوديش عن هذا الحد. ليه بقى؟ لان الكافيين لما الست بتاخد الكافيين بيبدا يدخل عن طريق الدم، عن طريق المشيمه، ويبدا يوصل للجنين، وللاسف الجنين ما عندوش الانزيم الخاص باستقلاب الكافيين، فده هيسبب تراكم للكافيين في دم الجنين، فده هيأثر لي تأثير سلبي على وزن الجنين، ولادة طفل قليل في الوزن، كمان بيأخر من نمو الجنين. فطبعا انا في غنى عن ده. لو زودت الجرعه بتاعتي عن 500 مللي جرام في اليوم، فانا بزود فرصه اصابتي لا قدر الله بالاجهاض بنسبه 50%. يجي بقى للسكريات الصناعيه زي السكرين والسكروز والاسبرتام، بحاول اتجنبها تماما. لو حبيت اخد محلى صناعي ممكن اخد نص باكت من الاستيفيا باودر فقط خلال اليوم، ما زودش عن هذا الحد. حتى الان الاستيفيا باودر لم يثبت اي ادله تدل على اي اعراض جانبيه ليها، ولكن الحمل عشان بيكون حساس شويه خوفا على الجنين لحدوث اي ظروف، فانا ما بزودش عن نص باكت، وممكن كمان مش كل يوم. اول مشكله من المشاكل اللي بتعاني منها الحامل خلال فتره الحمل هو سكري الحمل. ايه هو سكري الحمل وبيحصل ازاي؟ ايه هي اعراضه؟ ايه هي مضاعفاته؟ وكيفيه الوقايه منه؟ الام خلال تغذيتها بتبدا تاخد وجبه غنيه بالنشويات والسكريات والعناصر الغذائيه، بيحصل عمليه الهضم ثم الامتصاص، وتبدا توصل العناصر الغذائيه لمجرى الدم. الطبيعي ان هيبدا البنكرياس يبدا يقوم بافراز هرمون الانسولين المسؤول عن ادخال العناصر الغذائيه الى خلايا الام. ولكن سبحان الله، لان في جنين بيتغذى من دم الام، ففي حاجه اسمها المشيمه بتقوم بافراز هرمونات بتكون مضاده لعمل الانسولين، كانها بتوقف عمل الانسولين عند حد معين، وكانها بتعمل نوع من انواع مقاومه الانسولين ولكن بشكل بسيط. يعني مقاومه الانسولين اللي بتحصل في الحمل بتكون طبيعيه ولكن عند حد معين، وده عشان يدي فرصه اكبر للجنين ان يحصل على كل احتياجاته من دم الام، من العناصر الغذائيه اللي موجوده في دم الام باكبر قدر ممكن.
ولكن مقاومه الانسولين دي لو زادت عن الحد المعين ده او كانت بشكل كبير، فانت هنا هتصابي بسكري الحمل، ودايما سكرك هيبقى عالي في الدم. وطبعا بيكون اعراضه الاجهاد والارهاق، وبيكون في جفاف في الفم وعطش شديد وحاجه مفرطه ومريحه للتبول. وطبعا مش معنى ان انت اصبتي بسكري الحمل ان انت هيفضل معاكي كمان بعد الولاده. في معظم الاحيان بعد الولاده بتختفي تماما اعراض سكري الحمل، ولكن خلينا صريحين مع بعض ونقول اللي بيجي لها سكري الحمل لازم تكون تكر قوي في حياتها مستقبلا. انت بتكوني عندك استجابه عاليه لاصابتك بسكري من النوع الثاني، الا اذا اتبعتي نظام غذائي صحي وكان جسمك دايما فيه حركه ونشاط. سكري الحمل سهل جدا يتم علاجه والسيطره عليه، ولكن اذا تم اهماله والتعامل معاه بشكل سيء بيبدا يدخلنا في مضاعفات على الام وعلى الجنين. ايه هي العوامل اللي بتزود لي مقاومه الانسولين عن الحد المطلوب اللي يبدا يوصلني لحدوث سكري الحمل؟ اول حاجه، لو انت اصلا من قبل الحمل بتعاني من مقاومه الانسولين، فانت لو بتخططي للحمل مهم جدا تطمئني على نفسك ان انت ما بتعانيش من مقاومه الانسولين، لان معظم اللي عندهم مقاومه الانسولين اصلا ما بيعرفوش الا لو وصلوا لمرحله سكري نوع ثاني او ظهر عليهم اعراض شديده. فمهم جدا تعملي قبل التخطيط للحمل تعملي سكر تراكمي، تعملي تحليل هومو اي ار للتاكد ان انت الحمد لله ما بتعانيش من مقاومه الانسولين. لو حد في عيلتك عنده مرض سكري نوع ثاني فانت بتكوني عرضه لاصابتك بسكري الحمل. لو انت عندك سمنه بتزودي فرصه اصابتك بسكري الحمل. لو عندك ارتفاع في ضغط الدم. لو عندك متلازمه تكيس المبيض. ازاي بيتم علاج سكري الحمل؟ سكري الحمل اصلا بنقسمه الى فئتين A1 و A2. A1 هو النوع اللي ممكن اعالجه عن طريق النظام الغذائي الجيد وعن طريق كمان النشاط الرياضي او الفيزيكال اكتيفيتي. النوع الثاني الاي 2 بيعتمد على التعامل مع الادويه او مع العلاج. لو حصل وانت اهملتي علاج سكري الحمل بتبداي تدخلي في مضاعفات على الام وعلى الجنين. مضاعفات الام بتحصل ان انت ممكن تدخلي في ولاده مبكره او ولاده قيصريه، ان يحصل لك عدوى مسالك بوليه، انك تصابي بسكري من النوع الثاني، انك تصابي بارتفاع في ضغط الدم اللي بيكون مرتبط بتسمم الحمل. جنين بيتولد بوزن عالي فوق ال 4 كيلو ونص، بيبقى فيه صعوبات في التنفس وسكره بيكون منخفض وبيكون عرضه لاصابته بسكري من النوع الثاني مستقبلا. المضاعفات دي طبعا بتقل لو انت حافظتي على السيطره على سكر الدم بتاعك عن طريق علاج السكر. لو انت الفئه A2، لو انت الاي 1 بتبداي تحافظي على النظام الغذائي بتاعك متكامل، تعتمدي دايما على الاغذيه اللي بيكون لها مؤشر جلايسيمي قليل او متوسط، ابعدي عن السكريات المكرره، ابعدي عن السكر الابيض، الدقيق الابيض، كل الحاجات دي من الحاجات اللي بترفع معاكي السكر مره واحده وبترجع ينخفض تاني، فبتبداي تحسي بهبوط ونهم لاكل سكريات اعلى، وبالتالي مش هتقدري تتحكمي في مستويات السكر. دايما اعتمدي على الحبوب اللي بتكون معقده او السكريات المعقده اللي بترفع معاكي السكر بشكل بطيء وبينخفض معاكي بشكل بطيء، وبالتالي بيبقى فيه نوع من السيطره على مستويات سكر الدم. مهم جدا التمارين الهوائيه بمعدل 150 دقيقه كل اسبوع، سواء ماشي سواء سباحه، الحاجه اللي بتناسبك. مهم جدا تحافظي على الوزن الصحي المكتسب اللي احنا اتكلمنا فيه قبل كده، ما يزيدش عن الحد المطلوب. يجي بقى لارتفاع ضغط الدم اللي بيكون متعلق ومرتبط بتسمم الحمل. الاعراض بتاعته بيظهر فيه ارتفاع في ضغط الدم، وبيظهر حاجه مميزه في البول اسمها الالبومين. الالبومين ده عباره عن بروتين موجود في الدم، مفروض ما ينزلش في البول او بينزل بنسبه قليله جدا. في حاله حدوث خلل في وظائف الكلى زي ما اتكلمنا في الفيديو الخاص بامراض الكلى، المفروض ان مريض الكلى اللي عنده خلل في وظائف الكلى بيبدا يظهر الالبومين في البول. لو انت مستبعده ان عندك خلل في وظائف الكلى ولقيتي فيه البومين ظهر معاكي في البول، لازم تتابعي مع الطبيب لعلاج الحاله. في دراسه اتعملت سنه 2003 بتاكد ان السمنه احد العوامل الخطوره اللي ممكن تسبب تسبب الحمل. في كمان دراسه اتعملت سنه 2005 بتقول ان فيتامين اي وفيتامين سي اللي هم يعتبر مضادات اكسده طبيعيه موجوده في الغذاء بتاعنا من اكتر الحاجات اللي ممكن يكون لها خصائص مضاده للاكسده، فبتقلل معايا من فرصه الاصابه بتسمم الحمل. وفي دراسه كمان اتعملت سنه 96 بتقول ان انا لما باخد الكالسيوم بدايه من الشهر الرابع بتقيني من الاصابه بتسمم الحمل. الشهور الاولى من الحمل بتبدا تظهر بعض الاعراض على الحامل من الغثيان والقيء والاجهاد وتغير الطعم والشهيه، فده بيكون مرتبط بهرمونات الحمل. ولكن انا ممكن اقدر اتجنب او اقلل من الاعراض دي ان انا اتجنب او اقلل تعرضي لبعض المحفزات ليها زي التدخين او البرفيوم او ريحه الطعام، للشهوه، لاكل الحاجات اللي هي بتكون غريبه او بتكون غير صالحه للاكل. فبعض الحوامل بتميل الى اكل حاجه زي الصابون او طباشير او الفحم. حتى الان مفيش دليل علمي بياكد ان في ارتباط بينها وما بين نقص فيتامينات او معادن. في كمان الامساك، كتير من الحوامل بتعاني من الامساك، خاصه لو هي بتعاني قبل الحمل من متلازمه الامساك المزمن اللي بتعاني منه.
في بعض الأحيان بيكون ليه أسباب أثناء الحمل ناتج عن نقص الحركة ونقص النشاط، وقلة شرب المَيّة، وكمان تغيُّر النظام الغذائي بتاعِك بيبدأ يتغيّر، أو إن أنتِ ما بتاكليش ألياف في الوجبات بتاعتِك، ما بتشربيش مَيّة كويس، ما تتحركيش كويس. كمان المكملات الخاصة بالحديد بيكون ليها دور في ظهور الإمساك مع الحامل. عشان تتحكمي أو تسيطري على الإمساك أثناء فترة الحمل، مهم جدًا إنِّك تحافظي على كمية المَيّة الكافية اللي تاخديها خلال اليوم من 8 ل10 كوبايات، بتزوّدي من الخضروات والفاكهة، وتزوّدي من كمية الألياف اللي أنتِ بتاكليها في الوجبة الغذائية. الألياف من الحاجات المهمة جدًا اللي بتساعد في حركة الأمعاء، وبالتالي هتسهّل في خروج الفضلات بشكل أفضل. موجودة في الخضروات، موجودة في الفواكه، موجودة في الحبوب الكاملة. أحيانًا لو أنتِ بتعاني من إمساك مزمن، ممكن الطبيب يوصف ليكِ البريبيوتيك اللي بتبقى عبارة عن ألياف غذائية في شكل supplementation، بتاخديها هتريّح معاكِ كتير. لو بتاخدي أقراص من الحديد، مهم إن أنتِ تتكلمي مع الطبيب إن هو يغيّر لِك نوع الsupplementation دي، أو إن أنتِ توقّفيها بشكل مؤقت لحين العلاج، لإنِّك لمّا بتاخدي حديد وأنتِ عندِك إمساك الموضوع هيزيد معاكِ أكتر، وممكن يوصلِك إنِّك تصابي بشرخ. مهم بقى إن أنتِ تزوّدي الحركة بتاعتِك، إنِّك تمشي زي ما إحنا قُلنا حوالي 150 دقيقة في الأسبوع. الحركة اليومية هتساعد في حركة الأمعاء، وبالتالي هتحسّن من الأمر. في كمان اللبن الرايب والزبادي اللي بتكون مدعّمة بالبروبيوتيك اللي هي البكتيريا النافعة اللي بتساعد في تحسين صحة الأمعاء وتحسين صحة الميكروبيوم، وبالتالي هيحسّن من عملية الهضم وحركة الأمعاء، فما هتعانيش إن شاء الله من الإمساك. بالنسبة للأنيميا، أحد مكونات الدم هو خلايا الدم الحمراء. خلايا الدم الحمراء مسؤولة عن حمل الأكسجين، فلمّا تقل عدد خلايا الدم الحمراء هيقل الأكسجين المُحمّل عليها، وبالتالي هيكون ليه أضرار على الأم، إن يحصل فيه صعوبة في التنفس، بيزيد ضربات القلب، بيحصل فيها عندها إجهاد وإغماء وإعياء، وبيقل مقاومتها للعدوى، وبتزيد فرصة إصابتها بحدوث نزيف قبل أو بعد الولادة. كذلك الأكسجين اللي بيكون واصل للجنين بيكون قليل، وبالتالي هيحصل تأخر في النمو. ممكن كمان الأنيميا تكون ناتجة عن نقص حمض الفوليك أو ما يسمى بأنيميا نقص الفولات. تعتبر أنيميا نقص الحديد أحد عوامل الخطورة لولادة طفل وزنه بيكون قليل، وإن الطفل أول عام ليه بعد الولادة يكون عنده نقص في مخازن الحديد. مخازن الحديد اللي هي الفيرتين، ده عبارة عن بروتين بتخزن فيه الحديد في الجسم لحين الاحتياج ليه. منظمة الصحة العالمية شخصت إن يكون عندها أنيميا لو قل نسبة الهيموجلوبين عندها عن 11. ده القطط أو اللي بنسميه التوكسوبلازموزيس. التوكسوبلازموزيس هو مرض بيتم عن طريق طفيل اسمه التوكسوبلازما جوندي، من أخطر الطفيليات اللي ممكن تصاب بيها الحامل ويأثر بشكل سلبي جدا على الجنين. بينتقل هذا الطفيل عن طريق القطط، البول أو البراز أو المخاط أو اللعاب، بينتقل منها إلى التربة ومنها إلى الإنسان والحيوان زي الماعز والبقر. عشان كده بنقول دايما نتجنب اللبن اللي هو جاي من الماعز أو البقر، ونستخدم اللبن اللي بيكون مبستر بشكل جيد، علشان نضمن إن مفيش أي نوع من أنواع العدوى بالبكتيريا أو الطفيليات. بيتم نقل العدوى كمان عن طريق مية الشرب اللي بتكون ملوثة بالطفيل، أو عن طريق أكل الخضروات والفاكهة اللي بتكون ملوثة بالطفيل. فمهم جدا قبل ما آكل الخضار أو الفاكهة لازم أغسله بشكل كويس جدا تحت مية جارية، وباستخدام فرشة الخضروات تتغسل بشكل كويس لضمان عدم وجود أي نوع من أنواع البكتيريا أو الطفيليات. لو الجهاز المناعي بتاعك قوي بيبدأ يهاجم هذا الطفيل، وهذا الطفيل بيبدأ يتحوصل جوه حويصلات ويستخبى جوه أنسجة الجسم لسنوات طويلة. أول ما يبدأ يضعف الجهاز المناعي الخاص بيك، بيبدأ هذا الطفيل ينشط مرة أخرى ويقوم بمهاجمة الجهاز العصبي مرة أخرى. أول ما بيتم ابتلاع هذا الطفيل عن طريق أي مصدر من مصادر العدوى، بيبدأ يدخل الجهاز الهضمي ويبدأ يخترق الغشاء المخاطي المبطن للأمعاء ومنه لمجرى الدم. يدخل بقى على كرات الدم الحمراء ويبدأ يدخل جواها ويتكاثر جواها حتى تنفجر هذه الخلايا، وبيخرج بكميات كبيرة ويبدأ يهاجم الخلايا المجاورة. يبدأ يصيب الجهاز العصبي، يصيب الرئة ويعمل التهابات وضيق في التنفس، يصيب العضلات بتاعة العين وعضلات القلب، ويبدأ يعمل آلام في العضلات وإرهاق وإجهاد، ويعمل تشنجات. في بعض الأحيان بيكون مميت، وممكن يعمل كمان عيوب خلقية في الجنين. فمهم جدا أقي نفسي من الإصابة بهذا الطفيل الخطير، إن أنا أحافظ على النظافة الشخصية وأحافظ على صحة الأكل اللي أنا باكله، وأشوف أنا باكل إيه واهتم بنظافة. المشكلة ممكن تعاني منها الحامل خلال فترة الحمل هي عدوى المسالك البولية، ودي بتحصل نتيجة التهاب بكتيري في المسالك البولية. وده بيرجع ليه بقى؟ إن الرحم موجود فوق المثانة،
فلما بيحصل زياده وتضخم في حجم الرحم نتيجه زياده حجم الجنين بيبدا يضغط على المثانه، وبالتالي بيمنع من تصريف البول الموجود في المثانه بشكل كامل، فبيحصل تراكم لكميه من البول داخل المثانه، فبيسبب اصابه بعدوى بكتيريه والتهابات بكتيريه في المثانه. تشنجات والام اسفل البطن، يبدا يحصل حاجه ملحه ومفرطه للتبول، وبيحصل حرقان والام اثناء التبول. تيجي تكسر مجرى البول عند المراه، فده بيزود فرصه ان الميكروب اللي دخل جوه المثانه يبدا يدخل عن طريق الحالب ومنه الى الكليتين، ويبدا يعمل التهابات في الكلى، تبدا تعمل بعد كده حمى وقيء، ويبدا يعمل التهابات والام شديده في الظهر. فمهم جدا وقت ما يحصل عندك اي اعراض من اعراض عدوى المسالك البوليه تبداي تتسرعي وتتعالجيها مع الطبيب المعالج، منعا لاصابتك لا قدر الله بحدوث التهابات في الكلى ومشاكل بعد كده انت في غنى عنها ممكن تسبب لا قدر الله دخولك في ولاده طارئه او ولاده مبكره، وولاده طفل بيكون منخفض في الوزن. علشان تقي نفسك من حدوث عدوى المسالك البوليه مهم جدا تحافظي على كميه الميه اللي بتشربيها خلال اليوم من 8 الى 10 اكواب من الماء. مهم جدا تقللي من السكريات المكرره والاطعمه المكرره والكافيين والسكر الابيض. مهم جدا تحافظي على الغذاء الصحي بتاعك يكون متكامل وغني بفيتامين سي والزنك عشان يزود من مقاومه جسمك للعدوى ويقوي من الجهاز المناعي الخاص بيكي. شعور بالتبول او حاجه للتبول، حاولي دايما تتخلصي من كل كميه البول اللي موجوده في المثانه بقدر الامكان، ومنع تراكم اي كميه من البول ممكن تسبب لا قدر الله اصابتك بعدوى او التهابات بكتيريه في المثانه. في حاله اصابتك بعدوى مسالك بوليه او اي من الاعراض اللي احنا اتكلمنا فيها، بتتابعي مع الطبيب المعالج بيبدا يصرف ليكي مضاد حيوي انتيبيوتيك امن خلال فتره الحمل للسيطره على العدوى البكتيريه وتجنبا لاصابه الكليتين باي التهابات ميكروبيه. يا رب يكون النهارده الفيديو مفيد، واتمنى لك حمل سليم وولاده طفل سليم معافى بدون زياده ولا نقصان باذن الله. شكرا ليكي.